ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده جيت لكم بفيديو جديد ومفيد لكل ست بيت عندها نفس الغساله اللي عندي دي. وانا كان عندي مشكله بصراحه، ولما لقيت لها حل مؤقتا قلت لازم اشارككم بالحل بتاعي. بدايه دي غساله فول اوتوماتيك نوعها فريش. الغساله دي ياما شالت حمول زي ما بيقولوا، حلوه جدا. شركه فريش شركه بصراحه كويسه جدا. انا جايبه من عندها اكتر من حاجه. الغساله دي ليها اكتر من 11 سنه عندي. طبعا شالت زي ما قلت لكم كده حمول كتيره جدا، وبصراحه في اقصى ازماتي نفعتني كتير، لانها بصراحه بتاخد الهدوم منك وبتديها لك نظيفه، وكانت كويسه جدا جدا، وسعرها كان كويس برضو في الوقت اللي انا جبتها فيه. والدي طبعا جابها لي، انا متجوزه بيها وبصراحه نفعتني كتير. عايزه احكي لكم عن المشكله اللي عندي. بعد ما كانت الغساله بتبوظ عندي كل مره كنت بتصل بالشركه، وطبعا الشركه كانت بتيجي تغير لي قطع الغيار اللي كانت بايظه فيها، ايا يكن اللي كان بايظ فيها، وبتاخد الفلوس وتمشي. اتصلت من الشركه ما اكدبش عليكم من فتره، وبعد كده الشركه قالت لي احنا بطلنا نصنع قطع الغيار للغساله اللي عندك. طب يا جماعه انا عايزه حل ليها، احنا ما عندناش حل، وفي نفس الوقت ما فيش حد بيفهم فيها غير الشركه، هي اللي بتفهم في الغسالات فريش او اي نوع، لان كل شركه مسؤوله عن الغسالات اللي هي بتطلعها، ولما بتحصل فيها عطل طبعا بتيجي وتصلحها لك. جيت انا بقى ايه، عايزه حل لمشكلتي، مش لاقيه حل. بعد تفكير طويل ومميت بصراحه لقيت حل، وحل كده بسيط وسهل هينفعك لحل مؤقت لغايه ايه ما تلاقي، لغايه ما تجيبي غساله، او انك انت ايه تمشي حالك بالوضع الموجود. بص يا جماعه، انا هقول لكم المشكله اللي عندي. المشكله اللي عندي ان انا كنت بشغل الغساله عادي، تاخد الميه وبعد كده تغسل الغسيل وتشطفه وتطرد الميه مع نفسها بقى. لكن انا المشكله اللي عندي ان هي تعبي الغساله وبعد كده ما بتطردش الميه. يعني ايه؟ قصدي انا اسفه، الميه بتعبي الغساله وبعد كده الميه بتطرد على طول، بتطلع على طول من الصرف. يعني ايه؟ ما بتقعدش في الحله. يعني انا شغاله والميه ايه على طول على الطرد، فما بتقعدش في الحله، فما فيش غسيل طبعا هيتغسل بالوضع ده لان ما فيش ميه. فانا لقيت حل، والحل بسيط جدا وسهل. بداية زي ما قلت لكم دي شركة فريش، شركة حلوة جدا ومش بعمل لها اعلان ولا دعاية. بس بصراحة لما بكون في حاجة كويسة بقالها سنين معايا المفروض ان اشكر فيها واطلع اقول كلمة حق في الحاجة اللي انا بستخدمها. تمام. دي 9 كيلو. المشكلة اللي كانت عندي ايه؟ انا دلوقتي الخرطوم ده معلقاه هنا، ده خرطوم الصرف يا جماعه. هقول لكم انا معلقاه ليه وايه السبب. انا اسفه ان كنت الكاميرا عندي بتتهز شويه لان انا بصور بايد، تمام، وماسكه بالايد التانيه. بصوا الميه دي فيها ميه، بصوا هتبتدي ايه، فيها ايه ميه من جوه الغساله. بس قلت اوريكم لو سمعتوا صوت الميه معايا. بصوا هي دلوقتي بتطرد الميه اللي موجوده فيها، ما بتقعدش. يعني انا فيها غسيل، فحطيت الغسيل فيها وحطيتي ميه، على طول الميه ايه تنزل. ايه الحل بقى؟ دي الخرطوم وخرطوم الصرف بتاعي. لقيت الحل، والحل بسيط وسهل جدا. كل اللي انت هتعمليه انك انت هتاخدي الخرطوم بالشكل ده. بصوا هناخد الخرطوم ونعلق فيه اي شريط بالشكل ده. ما عندكيش شريط علقيها في الغساله وهقولك ازاي. بصوا يا جماعه، ادي الخرطوم الصرف بتاعي، تمام، علقت فيه شريطه بالشكل ده. وبعد كده قلت اعمل ايه؟ انا عندي هنا حنفيتين، دي حنفيه الغساله، هو انا عامله 2. دي المسؤوله عن الغساله، بتاخد الميه منها لانها وقت ما تغسل، والتانية دي مخلياها برضو ايه جنبها بالشكل ده لو احتجتها. المهم عملت ايه؟ انا اخدت الخرطوم، وعفوا على شكل الخرطوم من تحت، بس دي غسالة يعني، ومش الخرطوم بتاعها بينزل المية، فشكل الخرطوم مش لطيف ولا حاجة. المهم عملت ايه؟ انا ركبت شريط بالشكل ده في الخرطوم، وبعد كده حطيته ايه في الحنفية دي، تمام، وعلقته بالشكل ده. عملت ايه بعدين؟ ايه اللي انا عملته؟ ان انا شغلت الغسالة. يعني ايه؟ يعني ده الحل اللي انا لقيته، ان انا اشغل الغسالة بالشكل ده. دي بدوس عليها كهرباء،
طبعا اول حاجه ما بتديش عصر ولا شطف. ليه؟ لان وقت ما تعصر وتشفط، وقت ما تعصر وتشفط الهدوم اللي عندك هتطرد الميه بسرعه. يعني ان انا بسيبها تغسل بالراحه وبالبرنامج اللي انا عامله لها. ادي الغسيل هظبط مثلا وليكن على 8 وهظبط الميه. خلاص يبقى انا شغلتها من هنا ولا ما شغلتش العصر ولا الشطف، بس شغلت الغسيل على رقم 8. طبعا براحتك بتشغلي الغسيل على اي رقم انت عايزاه، وبتحددي كميه الميه اللي انت عايزاها. كل اللي انا بعمله يا جماعه ان انا بدوس هنا تشغيل، تمام، بالشكل ده. هتبتدي هي بقى ايه، هتاخد الميه وتنزلها فين؟ في الحله، وتاخد دورة الغسيل بتاعها طبيعي وعادي جدا. هتغسل معاكي زي الفل. ليه بقى؟ لان انا اخدت الحل المؤقت اللي قلت لكم عليه، ان انا علقت الخرطوم في الحنفيه بالشكل ده. ولو ما عندكيش حنفيه او حاجه تعلقي فيها، بنحطوه هنا في الغساله من ورا في العلاقه دي. بصوا فيها علاقه بالشكل ده، هتحطي فيها تعلقي الخرطوم وتغسلي عادي خالص من غير اي مشاكل ولا اي حاجه. ده حل مؤقت قلت اطلع اقول لكم عليه. يعني لو عندك الميه بتسرب على طول من الحله، احنا لا بنعلق الخرطوم وبنديها دوره الغسيل بتاعها، بس لا العصر ولا الشطف بيشتغل معانا الا بعدين. بتنزلي الخرطوم عادي خالص بعد ما بتخلص دوره الغسيل بتاعتها، ونحطه في مكان الصرف. بتنزل الميه وبتدوسي عصر، ولو انت عايزه تشطفي الهدوم تطلعيها تشطفيها بره. كحل مؤقت قلت اطلع اقول لكم عليه لو اي حد عنده نفس مشكلتي، لان بعد فتره الشركه طبعا بتقول لك مفيش قطع غيار ليكي هنا ولا اي حاجه، فبنضطر ان احنا نشوف حل مؤقت عبال طبعا ما تشوفي غساله او تشوفي اي حد يصلحها. بس يعني دايما الشركه بتبقى عارفه الغساله بتاعتها فيها ايه. قلت اطلع معاكم. هي ابتدت دلوقتي هي بتاخد الميه وهتغسل تمام من غير اي مشكله، بس عشان انا ايه الخرطوم معلقاه بالشكل ده. لكن لو الخرطوم قاعد في مكان الصرف عندي هتنزل الميه على طول ومش هتستفادي باي حاجه. فده حل مؤقت وبسيط وسهل وبجد هيريحكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسيش بقى تدوسيلي لايك وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا اول باول. قلت اطلع معاكم. بصوا شغاله هي دلوقتي تغسل عادي، صوتها اهو شغال تمام. وبعد كده طبعا بعد ما بتخلص دوره الغسيل انا بطرد الميه منها بالطريقه اللي قلت لكم عليها، بنزل الخرطوم والميه تنزل بس كده تمام. دي كان الفيديو بتاعنا النهارده، فيديو بسيط وسهل. ويا ريت لو عجبك الفيديو زي ما قلت لك اشتركي في القناه. وباي باي ومع السلامه، علشان انا مش قادره اتكلم عشان انا في الحمام. بوريكم الغساله وبوريكم ازاي لقيت لها حل. مع السلامه.